صحيتو l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. سامي معكم. اليوم حنديروا unboxing تاع la Xbox Series S. درنا تاع la Series X نهار اللي خرجت، le jour de sortie درنا ال unboxing ديالها. عندها دركا عام، قريب عام ونص، من نوفمبر 2020. دركا حنديرو تاع Series S. Bien sûr حكينا على Series X، ما نحكوش على Series X، نخلوها de côté، نحكو على la Series S comparativement la Series X. Bien sûr فيها 500 جيجا ماشي 1 terabyte SSD، و c'est la version اللي دير 300 دولار. Series X تسوا 500 دولار، X ال S دير 300 دولار، donc رخيص عليها. نحكو American dollar، رخيص عليها. ما فيهاش lecteur، فيها 512 وفيها GPU moins puissante، تسمى ما ديرش vraiment 4K، تسوفري باش دير 4K. كاين quelques jeux دير 4K. المهم هذه هي la Xbox Series X S، صغيرة شابه. نفتحوها ومن بعد نقصرو. بسم الله نبداو. 512 giga SSD، 120 FPS، ما باش من les jeux، ما كاش lecteur CD. Bon, bien sûr الباطا toujours شابه. من اللور واش كاين؟ Power your dreams. Okay. على côté jusqu'à 120 FPS. Architecture Xbox, velocity variable, bla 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 bla. هذه كيما في Series X، كاين كيف كيف. طاك جبد. هنا واحد منا، deuxième راهو هنا. على بالي بلي ندير فيديو تاع Xbox Series X، Series S. شحال نكره هاد العفايس يا خو، هكذا تحبوا يا. انا نحب نتهلا في العفايس اللي عندي، donc هكذا كي تسي تنحيها تبدا تكرط لك، ف فتكرط لك، نحيك الاخر يا خو، نقطعها هكذا خير. قلت لكم عندي retard مع Series S، بصح شريت Series X. درت لكم déjà deux unboxings تاع deux Series X، l'édition normale و l'édition هادو. Donc voilà، منا تاني ما شفتوش، عمرتوه يا مايكروسوفت. بسم الله. اوه هذا شوف في ال packaging بزاف هاربين، بزاف هاربين. Même هنايا كاين الاخرى تاع Xbox خلوي. ان شاء الله اللي راح يجيب وحده يفتحها ويحس الاحساس اللي عندي انا دركم. Bon, packaging بزاف هاربين، déjà صغير عليك قدام يديها، ماشي يو شحال صغيرة. دوك نكومباريها مع بعد نكومباريها. Power your dreams، هذا هو slogan ديالهم جديد. هنايا واش عندنا؟ Xbox getting started. ما كاش كاش code Game Pass نعطيو لكم. Bon ما كاش، كاين مانيطا ب les piles، ومازال راني نقول ونعاود بلي مانيطا ب les piles تسمى fort، parce que تشدلك كتر، ما ترميهاش بعد بضع سنوات. شوفوا المانيطا ونعاودو نقولو l'Xbox. مانيطا بيضا normal، هادي عندي وحده déjà تاع Series X بيضا هكذايا magnifique، خلوها لهنايا. وعندكم la Series S، la Series S bien emballée، اللي امبالاها ولا غير خدا وقتو. مثلا ناخدو وقتنا باش نديباليوها. واو déjà حاجة الاولى شحال صغيرة وشحال خفيفة وشحال شابه، visuellement بزاف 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 شابه. هنا عندنا تاع bien sûr باش يخرج منها الهواء، كاين ال ventilateur لداخل. من القدام عندك غير port USB و port باش تسانكرونيزي la manette وين تشعل la console. Côté تاني عندك باش يخرج الهواء، انا نشوفو الرادياتور من هنايا. من اللور bien sûr كاين ال port هنا وين تجي storage expansion. Bon storage expansion هذا تاع 1 جيجا يسوى قريب ال prix تاع Series S. عندك bon ال port تاع l'alimentation لداخل، donc des normal secteur عادي، HDMI out ما كاش ال in، deux ports USB و port réseau، هذا ما كان. Mais l'objet بيداتو vrai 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 شباب. واش les gens عجبتكم Series S؟ قولوا اذا عجبتكم هاد la Series S ولا عجبتكم la vidéo، لايكيو، بارطاجيو. بوسيونا الحاله، دعمونا الحالة شويه، والحلقة القادمة ان شاء الله.